محروق محروق، فجر على الببور. فجر عليك الببور. هبره، بحطوا كيلو هبره مثلا، بحطوا كيلو شحمه معه وكيلو برغل، هيك صارت الهبره، هيك دبعيتها وصارت. هلا هي مشان تمسك البرغل. بعد الثلج والخفق. الثلج والخفق. اعزاز المشهوره فيه. اعزاز مشهوره فيه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. إن شاء الله رمضان مبارك عليكم إن شاء الله. نحن برنامج رمضاننا لسه الدنيا بخير. أنا حسناء من شبكة أخبارنا. عرفني على حضرتك. بكري حمادي. بكري حمادي. تشرفنا فيك. بدي أتعرف عليك أكثر. هلا صراحة هون كنا عم نصور فدلوني عليك، قالوا لي إنه هذا الشخص اعملي معه مقابلة. بتحكي لي عن حالك أكثر؟ حالتي ضعيفة مسكين، ما بشتغل شيء. قلت لي قالوا لي عامل عملية. محروق محروق، فجر على الببور. فجر عليك الببور. بالحمد. كم سنة؟ من سنتين. من سنتين. عندك أولاد؟ عندي أولاد صار 5. 5 أولاد؟ حضرتك شو بتشتغل؟ ما بشتغل شيء، عايش من أهل الخير. ما بتقدر تشتغل يعني؟ إيه. بسبب وضعك الصحي. ما. طيب هلا بدي أسألك اليوم شو طابخين؟ اليوم طابخين والله عندي مخلوطة حامضة. شلون؟ مخلوطة حامضة. أنت شو جاي على بالك طيب؟ إيه شو صار لي من أهل الخير من الله. شو أكثر طبخة هلا أنت وصايم هيك كثير مشتهية أو أولادك مشتهيين عليها؟ اللحمة بالصينية بس. لحمة بالصينية أو عدد لي أكلات، لا بالأخير بنختار وحدة. لحم بعجين. إيه. ومسقعة وكبة مشوية وكبة عنتبية، هاي مشتهيين عليها. كلهم مشتهيين عليهم هدول. أكثر وحدة هلا كثير مشتهيين عليها؟ نعمة لك فتوش، نعمة الله. فتوش نعمة الله. الفتوش الفتوش ونعمة الله. الله يحفظك يا رب. بس هلا كثير كثير هيك أكلة كثير مشتهي عليها أنت والأولاد، وتكون طبختك علينا وننزل نشتريها مع بعض. كمشون. كبة مشوية. شو بدها الكبة المشوية؟ خضرة وحشرتها. يعني بدك اللحمة. إيه. وبرغل كم كيلو بدك؟ بدي كيلو. بس كيلو برغل؟ خضرتي حرام كثير. طيب معناتها هلا بدنا ناخذ اللحمة، نروح على اللحام وناخذ البرغل واغراض الكبة المشوية، ما هيك؟ طيب تفضل معنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. عليكم. رمضان مبارك. الله يبارك في عمرك يا رب. ناخذ لحمة من عندك. مي السلامة يا أنسي. لحمة للكبة المشوية. تكرم عيونك يا أنسي. بقى هو بده يخبرك عليها. شو اللحمة اللي بدك إياها؟ عندك هبرة؟ هبرة؟ 380. كيلو الهبرة ب 380. بقى ب 350 عم بيعوها. يعني أنت بدك لحمة للحشوة ولحمة للبرغل؟ هبرة عندي على 350 بقر فيه. إيه، في عندي هبرة بقر 300. معناتها للهبرة ما بدنا كيلو للبرغل، كيلو والحشوة نص كيلو. تمام، معناتها حط لنا نص كيلو للحشوة وكيلو للبرغل هبرة، بس هبرة. تمام؟ تكرم يا انسي. الهبرة فوقها فوقها عن كيلوين هبرة زي ما فوقها تمسك البرغل أكثر. يا عادة كبة ما عادة بحلب هيك بيعملوا حلب ساووا ايه؟ هو للكبة حصرا. كبة ايه حصرا. يعطيكم العافية. هي معلومة جديدة عنا ما بنعمل. حلب كلها حلب تساويها. أنا لاحظت عم تحط لها ثلج كمان. ما بتنخفق بدون ثلج، ما بتنحرق، بتصير شكلها سود زي ما حطينا لها ثلج. هي مشان تشد كرمال البرغل يعني. مشان البرغل، مشان يصير ماكل ما تعود تفرط الكبة. يعطيك العافية. عم تحكي لي على الكاميشون، شو بس ارجع لنا شو مكوناته، كيف تعملوا اللحمة تبعه؟ مكوناتها هبرة، بحطوا كيلو هبرة مثلا، وبحطوا كيلو شحمة معه وكيلو برغل، وبحطوا كيلو لحمة معه. هذا اسمه كاميشون؟ هذا اسمه كمشون هون عزاز. اعزاز المشهورة فيه. عزاز مشهورة فيه. وبعدين كيف بينعمل؟ بينعجن، بينشوى شوي؟ شوى مثل الكبة على السيخ، على السيخ بتحبي تشويه، بتحبي في ناس بيعرصوه بشوه كمان، وممكن تسويه في الصينية، بس المشهور فيه شوي. شو بتحطوا له بهارات وكذا؟ بهار مشكل وشوية كمون، وبكتروا النعناع يابس، نعناع يابس برشوا له. شو اصلها هي؟ عن طريقة يعني بحلب مثل كبة مشوية. شلون كبة المشوية طريقة حلب، بس هون بعزاز بيختلفوا شويون انه بالشحمة بزيدوها شوي والهبرة بزيدوها. بس هي انه قلت لي على السيخ بتشوها، ما بتحشوه يعني. لا على السيخ مثل الكبابه بشوها، كانه على السيخ بشوها. من وين اصلها هي الاكلة؟ عزازيه، هي ما هي مشهورة غير بعزاز. اختراع اهل عزاز حصر. اهل عزاز. هيك صارت الهبره، هيك دبعيتها وصارت. هلا هي مشان تمسك البرغل بعد الثلج والخفق. الثلج والخفق. هلا اللحمة ما بتصير هيك بهالدبع. عادة هون انتم هيك بتعملوها الكل بعزاز كله. ايه ايه كلها. طبعا هلا بتزيد وزنها، يعني مثلا هلا حطينا كيلو بتطلع بيجي كيلو 300، كيلو 400، هاي كيلو 400 بتصير. هلا هيك زاد الثلج. هلا الحشوه نص كيلو قلت لنا ما؟ يلا. قديش حسابنا هيك صار؟ 350 و200، 350، 400، 550، 540. 540، يعني تكرم. سلم هالايدين، يعطيك الف عافية وتشرفنا فيك كمان. سلام يا نسي، شرفتي، اهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام عليكم. بس كيلو. بدي بس كيلو سميده انا. سميده؟ ايه. سميد تبع مامونيه يعني؟ لا سميده برغل ناعم كثير. ايه بس بدي كيلو. قديش الكيلو؟ 20. 20 ليرة. اعطونا كيلو، كيلو واحد ده. حاجة بس كيلو، اعطونا كيلو. سلم ايديك يا رب، شكرا. تفضل عمو. هلا نحن رح ناخذ لك اغراض هيك، صحن سلطة جنب الكبه. نشوف بس شو الاسعار. السلام عليكم. قديش كيلو البندوره؟ والله البندوره الكويس اليوم 18، في العادي 15. كيلو 18. تمام، بدنا كيلو بندورة. هلا هذا الخيار بلدي نازل ولا شو عندك؟ بلدي تركي، يعني مو انه بلدي سوري مشان ما نكذب عليك. وقديش الكيلو؟ 35. 35. حطنا كيلو خيار، كيلو بندورة. الخس بقديش؟ خس الكيلو ب 15. الكيلو. وهي الخسة بقديش بيطلع وزنها تقريبا؟ 5 ليرات. 5 ليرات. عندنا واحدة تمام. الفواكه لأسألك شوي عن أسعارها، البردقان بقديش الكيلو؟ هلا الأبصرة 25، في مثلا يافاوي ب 20، في نوعيد للعصير ب 10 ليرات. الموز بقديش؟ الموز كمان في نوعيتين، في 25 وفي 33. كمان الليمون بقديش هاد؟ هذا 8 ليرات. 12 ليرة؟ شو الفرق 12 على 8؟ هلا هذا أكوس وأنعم، هذاك خشن شوي. معناتها كمان كيلو ليمون. وحناخد واحدة نعناع كمان. قديش هاي النعناع؟ 5 ليرات مع الخسة معناتها. شوف حسابنا قديش هيك صار؟ صاروا 77. 77. حناخد بالكمالة للمية، كملون على المية موز، حط لي موز فيهم. هذا قديش الكيلو؟ 25. وهذا طيب. 33. تمام، كمل لي اياهم هدول. بس كم وحدة طلعوا؟ 6. 6. لا كملون على 10، لأنه هو كم شخص أنتم بالبيت؟ 7. 7؟ 7. كملهم كمان تنتين، اي حطهم هدول التنتين. تمام، قد هيك صار حسابنا؟ هيك بصير 110. هي تمام، 110. يعطيك العافية، الله يرزقك، كل عام وأنت بخير ورمضان مبارك. الله يسلمك وأنت بخير إن شاء الله. بنودعك ونقول لك مع السلامة، وإن شاء الله بتاكلوها بصحة وهنا وعافية. إلهي الله يرزقني، إلهي الله يحفظكم إلهي. الله يحفظك. اليوم فطورك كان من فاعل خير، إن شاء الله بتاكلوه بألف صحة وهنا يا رب. عرفتي أنت أهل الخير، عرفتي. الله يسلمك ويحفظك، وسلم لنا على الأولاد وعلى زوجتك كمان. السلام عليكم. وهيك بنكون انتهت حلقتنا لليوم، وإن شاء الله نكون قدرنا زرعنا بسمة جديدة بقلب عيلة جديدة، ورصدنا كمان الأسعار واختلاف الأسواق والأسعار من محل لمحل ضمن مدينة عزاز. نشوفكم بخير. كنت معكم أنا حسناء، شبكة أخبارنا، راديو عزاز.